بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله حبيبنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى السلام. السلام عليكم خياتي العزاز، كي راكم دايرين؟ إن شاء الله راكم بخير ومهنيين أموركم لاباس، وإن شاء الله يلقاكم الفيديو تاع نهار اليوم بصحتكم وعافيتكم وهناكم. Alors حبيباتي، اليوم ان شاء الله روتين خفيف ظريف، راح نديكم معايا للولاية واحدة اخرى راح تكتشفوها معايا حبيباتي. راح نشارك معكم واش شريت حبيباتي، راح نجاوب على التساؤلات تاع الاخت اللي كان طرحتها لي والاخوات اللي سالوني ومازال ما جاوبتهمش حبيباتي. في الايام القادمة ان شاء الله راح نجاوبكم. وبالنسبة للاخت اللي قالت لي ديري الملوي، قالت لي بطريقتك، قالت لي لانه انا ما نعرفش فيها اطلاقا كيفاش نبدا وكيف نكملوا. L'essentiel حبيبتي، راح نقول لك باللي راح نجيب لك واحد الطريقة، صدقيني بالله يا البنات، بنتي كيما نقولوا حنا بنت البارح راح تخدموا، وراح نشارك معكم كامل حبيباتي بالتفصيل الممل. L'essentiel هنا حبيباتي راح نديكم لولاية الوادي، normalement شفتوها حبيباتي. صدقوني بالله يا البنات، كيما نقولوا حنا هذا السوق اللي رحنا ليه كيما نقولوا حنا تصيبي فيه كلش الا امك وبوك بويك اللي ما تصيبيهمش. هذا مكان يا البنات، والله يصدقوني كل حاجة فيه، كيما نقولوا حنا من ماكله، من لبسه، من ماعين. بصح يا البنات سمحوني ما صورتكمش لانه ما عنديش وين نحط رجليا كيما نقولوا حنايا، ومع الناس وكامل ما قدرتش اني نصور يا البنات، اسمحوا لي. راح نشارككم حبيباتي، قلت لكم واش شريت. بصراحة يا البنات ولاية واد سوف عندي مده ما رحتش ليها، قولي بالك راه عندي عام ونص ولا هكاك à peu près، لانه من قبل كنت نجي ليها يا البنات، ما نكذبش عليكم اللي قلت لك، لانه فيها ما شاء الله فيها وعليها كيما نقولوا حنايا، فيها الكسوة ما شاء الله. صافي على حسب دراهمك انتيا، est-ce que تديها مليحة، تدي ال qualité اللي مليحة ولا عيانه، على حسب قلت لك ال tissu وعلى حسب ال qualité انتيا ودراهمك. صافي انتيا ودراهمك. هذه هي قلت لك حبيبتي. ولنا حبيباتي كما شفتوا درت لكم ال zoom لهذاك السوق اللي دخلنا ليه. هذه هي حبيبتي، وسمحوا لي قلت لكم ما صورت لكمش الداخلية البنات، سمحوا لي سمحوا لي. L'essentiel هنا حبيباتي قلت لكم نجاوب على الاخت اللي قالت لي كيفاش راكي تقري وليدك، est-ce que راه يستوعب الدروس ولا لا. لا l'essentiel قلت لك شوفي اختيتو، انا يا اول حاجة كيفاش نقري وليدي. بصراحة يا البنات انا نقول له واش قريت، كي يجيني العشية نقول له واش قريت، يقول لي ماما شو قريت. راني نقري هذاك الدرس، انك شغل نرسخ له المعلومة ونزيد له الدرس اللي موراه. صافي هذيك هي شغل نهيئوا للدرس اللي راه جاي. هذه هي حبيبتي. انا وليدي كان عنده problème في كيما نقولوا حنايا في الخط يا البنات، كيفاش وليت ندير يوميا نعطي له. سقسيت صافي اصحاب الخبرة وكامل، سقسيتهم قلت لهم كيفاش نديرو كامل، قالوا لي لا عليك وعلى اعطي له يوميا يكتب. صدقوني يا البنات والله صدقوني شفت كيما نقولوا حنايا تحسن ملحوظ، لانه كنت تشوفوا في البداية كيف كان يكتب وفي الاخير كيف ولا يكتب، الحمد لله يا رب العالمين. وبالنسبة ل انك شغل وليدي عنده problème في الرصيد اللغوي البنات، راني شغل نحاول معاه كل يوم نعطي له هكا كلمة، نعطي له العكس تاعها. صافي نقول له مثلا هذا هو غير بديهيات كيما نقولوا حنايا، مثلا طويل العكس تاعها نقولوا حنايا قصير، باش نمي له الرصيد اللغوي تاعو. حاجة واحدة اخرى يا البنات ننصحكم وليداتكم كي يكونوا صغار هكايا في عامين ولا 3 سنين، حاولي انك تعطي له par exemple كيما العدس ولا اللوبيا وكامل، اعطي له شغل يرفدهم بيديه هكا، وقولي له يحطهم في هكا كاش طبسي ولا هكا، باش يقول لك شغل تهيئي له اليد تاعو كيما نقولوا حنايا، باش يقدر يتحكم في الستيلو، يقدر يتحكم في الستيلو منه هكا قدام. لأن حبيباتي بعد ما رجعت للدار وكنت عيانه، صدقوني يا البنات وليت الضوء ما نشوفوش، لانه كيما نقولوا حنا مروح ونجيت 180 كيلو ماهيش سهلة. L'essentiel حبيباتي لأن كنت شريت لوليداتي وفرحت بهم الحمد لله يا ربي. هذا ما يعنيش اني ما نشريش روحي، قلت المرة الجاية ان شاء الله نشري روحي. لأن بديت بهذو الوالا يا البنات، كي شفتهم قلت لازم نشري له حوايج هكايا ننمي له الرصيد اللغوي تاعو يا البنات. شريت له قصص، شريت له هذا كيما تاع التلوين، لانه انا وليدي شوية ناقص في التلوين، ماشي ناقص انه شغل يخلي شوية فراغات بويدين. على هذا نحاول اني وين تكون نقطة الضعف تاع وليدي صافي نحاول اني نغطيها كما شفتوا حبيباتي. لهنا شريت له هذا فن كتاب تاع القرآن جزء عام، لانه يقراو في الجامع. صافي راني نعلمو كما نقولوا حنا، قال لهم قراو بالترتيب. هو بصراحة راه في سورة البينة الحمد لله. كيما لهنايا الوضوء، صافي يروحوا نعلموا الوضوء. هو يعرف يتوضا يا البنات، بصح شغل يغلط في كيما نقولوا حنا اليدين، ما يعرفش كيف نقولوا شحال خطرات يدير مرة، خطرات يدير زوج، كل مرة وشحال يدير. على هذا راني نوري له لهنايا، و même temps راني نحفزو هكايا للوضوء ويتهيئ للصلاة. هاكم على بالكم الدراري من دروك كيما نقولوا حنايا نبداو معاهم ونحاولوا معاهم. بصراحة انا وليدي ملي بدا ملي كان في التحضيريه البنات الحمد لله بديت معاه، ماشي كيما نقول لكم حتى للسنة الاولى بديت معاه ولا لا، الحمد لله ملي كان في التحضيري. هذه هي لهنايا جيت نوريكم لهنايا، كنت شريت بليغة لبنتي بصراحة يا بنات ما كانش عندها، كان عندها غير صباط نضل لبسته لها في الدار، ومع ولا يغبني يا البنات كي نجي هكا حاشاكم نقلع على ال couche وكامل نغسل لها وكامل صافي شوية ولا يغبني. على هذا كنت نشري لها هذه بليغة مليحة للدار هكايا، كم على بالكم الدور فيها وكامل. لهنايا كنت شريت لها فان هذا ال manteau، لانه بصراحة يا البنات كنت باغية نجي لها veste، بصراحة صبتهم ولكن شغل خفتهم جوها صغار يا البنات بزاف. على هذا كنت نشري لها هذا ال manteau يجيها من العام الجاي ان شاء الله، لانه طويل عليها بزاف، ماشي شغل كما نقولوا حنايا جاية trois quarts تحت على الكرعين يا البنات. هذه هي وتي تلبس مع سروال جين هكا ولا survêtement بحال مليح يا البنات. هذا بصراحة شريته لها 190 الف يا البنات، خلاه لنا 185، قالنا بصراحة ما تلقاوش بهذا ال prix، ومانيش عارف قولوا لي يا البنات est-ce que هذا ال prix هذا هو تاعو ولا لا. لا قلت لكم ديك بليغة والله صدقوني يا البنات confortable ما شاء الله، حنينه وطريه ما تامنوش عقلكم. قلت لكم نصيب حنا الكبار كيما هكايا، بصح حنا تبعنا كبار يا البنات تصيبهم غاليين. كنت شريت لها فان تقيشرات كيما كان على بالكم خطره خطره تشمخ بديك الكرعين تاعها. هذه هي كنت شريت لها هذا ال body فاني كيما راكم تشوفوا حبيباتي، ما شاء الله بحال كينا نقولوا حنايا الصوف تاعو حنينه طرية ما شاء الله. هذا كنت شريته لها كان داير 60 الف يا البنات، خلاه لنا 50 الف. قلنا له خلينا غير حق الطريق يا البنات، على بالكم واحد لازم كيما نقولوا حنايا شوية يكلخ. هذه هي اللي هنا كنت شريت لها فان هذه اللبه، هذه شريناها ب 25 الف يا البنات، بصح مليحة زينة وكامل. هذو كنت نخليهم لها للدار هكاياكم على بالكم، هذو 35 الف للواحد يا البنات، بصح زين يا البنات، مقطن من الداخل ما شاء الله. شغل هذو حاطينهم في الارض يا البنات، على هذا قلت معليش صافي نخطفهم لها هكايا غير في الدار راكم على بالكم، خطره خطره وتشمخ روحها، surtout انا كي نكون نخدم في الماشينه ولا يا البنات والله يصدقوني هذاك النهار قولوا بالك نبدل زوج مرات ثلاث مرات. لهنا شغل غير نغفل عليها نصيبها راحت لهذيك la baignoire وتشمخ في روحها وحالتها لحالها. لهنا فان هذا ال body قلت لكم مع هذاك السروال خطفته لها هكايا. لهنا كنت شريت تقيشرات لوليدي، بصراحة ولا غير عجبوني الكسوة تاع وليداتي، وانتم قولوا لي est-ce que عجبوكم ولا لا. لا هذه هي وقولوا لي ارائكم، هذه هي كيما نقولوا حنايا نفيد ونستفيد. لهنا كنت شريت هذه ال survêtement بصراحة عجبتني يا البنات. شوفوا ال tissu تاعها هذا كيما نقولوا حنا ما يتكربل، ما يدير ذوك الكويرات، ما شاء الله. بصحتهم ان شاء الله، كيما تقولها ميمتي يقطعوا ويزيدوا ان شاء الله. قلت لكم يا البنات هذه survêtement تاع وليدي عجبتني ما شاء الله. قلت لكم دير 200 الف، بصح شوفوا يا البنات ال tissu تاعو كيفاش داير، ال tissu يهدر au même temps قلت لكم مقطنه ما شاء الله. قلت لكم يلبسها غير وحده صافي ما شاء الله. مع حنا شغل ماشي عندنا ذاك البرد القاصح كيما نقولوا حنا، حتى كيما نقولوا حنا في التلالة normal عادي امر طبيعي. لهنا كيما شفتوا حبيباتي هذه هي survêtement تاع وليدي، بصراحة عجبتني même هذا ال jaune moutarde شغل يخرج عليه ما شاء الله. هذه هي حبيباتي. وكنت فان كني شريت له fuseau كان لابسه بصراحة يا البنات غير لبسو قلنا والله ما زيد نقلعو راكم على بالكم الدراري. لهنا يا البنات صبت هذا ال poudre تاع كيفاش يسموه، تاع الصانيب، والله يتامنوا بالله يا البنات هذيك البلاصة ولات تنفنف الريحة تاعها ما شاء الله. قلت نجربها هذه نخلطها مع الماء، جبت تاع الخزامه يا البنات لانه كاين تاع الليم تاع كاين شحال من حاجة، انا قلت نجيب هذا. بصراحة والله غير ريحتها ما شاء الله، نجربها ونقول لكم est-ce que مليحة ولا لا. لا لهنا يعني نتخاطف انا وبنتي ولا تقول لي غير اعطيني همي، قلت لها يا بنتي غير روحي بعديني. هذه يا خيتي قلت لكم هذه هي الكسوة اللي كنت شريتها لوليداتي، والمرة الجاية باذن الله يا البنات على بالي تبغوا الماعين وتبغوا الصوالح وكامل، المرة الجاية باذن الله الا كما نقولوا حنا كتب المكتوب اني نقدر نصور لكم حبيباتي. لهنا فين كنا شرينا الخضرة معنا هكا في طريقنا، لانه قال لي الزوج هذو الايام راهي عندنا الخدمة وكامل، قال لي ça dépend ما نقعدش كامل. لأن كنت شريت غير شوية تاع خضرة اللي كانت خاصني يا البنات، لانه كانت عندي البصله كانت عندي البطاطا، صافي الصوالح اللي كانوا خاصيني تاع الاسبوع اللي مورا ال 15 يوم الزوجة يا البنات. صافي شريت لهنا كان شرنا هذه الكاكي بصراحة يا البنات، كنا كلينا وحده في الطريق هذه ب 15000 يا البنات، كنا كليناها من قبل حنايا بصراحة، ولكن هذه المرة قال لي هكا باش الدراري يذوقوها يا البنات. شغل فيها l'arrière-goût شغل جاية بالحروشيه مع التالية البنات. قلت نصنعها لهم confiture ولا نصنعها لهم هكايا jus هكا بيقدروا يشربوا، راكم على بالكم الدراري غير يتنفقوا على الماكلة وكامل. هذه هي حبيباتي قلت لكم شريت الخضرة اللي كانت خاصتني تاع الاسبوع اللي موراها البنات، لانه انا كملت هذيك 15 يوم الاولى. وراني دخلت في ال 15 يوم التالية يا البنات، لانه راه عندي وقيله 3 ايام اللي دخلت منها ولا اكثر. هذه يا حبيباتي كنت شريت قلت لكم الخضرة اللي خاصتني. ولهنا حبيباتي راني نشارك معكم الامطار في ولاية قرت. شوفوا يا البنات والله سبحان الله، كيما نقولوا حنايا صح كل حاجة وبوقتها، والله غير تجي ما شاء الله. اللهم اجعله غيثا نافعا يا رب العالمين، وان شاء الله يكون عام تاع خير علينا وعليكم حبيباتي، وان شاء الله ربي ما يحرمناش من هذه النعمة، وربي يرزق كل انسان متمني في حاجة، وربي يفتح لكم بيبان الخير ان شاء الله، وربي يرزق كل انسان متمني في الذرية ان شاء الله، وان شاء الله ربي يهدينا ويهديكم ويفرحكم في وليداتكم وفي وليداتنا ان شاء الله، وتشوفوهم في المراتب العليا. هذه خياتي، نتمنى لكم الفيديو يكون خفيف ظريف عليكم، وما تنساوليش حبيباتي ذاك ال j'aime، وديروا لي تعليق وقولوا لي اشكو عجبتكم الحالة ولا لا. نتلاقاو فيديو جديد، سلام الله.